بسم الله الرحمن الرحيم. في هاد لابارتي غادي نشوفو design of regulator معناتها la conception ou la synthèse des régulateurs. Donc l'objectif final est de synthétiser un PID pour la commande. Il y a l'exemple, la commande de back, la commande de convertisseur ici back. Donc le régulateur PID il est composé de trois actions. P proportionnel intégral dérivé. Donc on va commencer par l'action PD. On va déchiffrer l'action P. Donc l'action PD est donc ce type de correcteur améliore la marge de phase. Donc this type of composite torsion function is used to improve the marge, the phase margin, la marge de phase. Donc un zéro est ajouté à la fonction de transfert en boucle ouverte, c'est-à-dire la fonction de transfert عندنا تاعنا هي السيستم تاعنا هي جي اكزومبل نزيدو لها ريغولاتور هذا هو باغ اكزومبل لا فونكسيون جي سي نديرو البوكل تاعنا بوكل فيرمي. دونك هنايا قلنا l'analyse de bord في الفيديو تاع rappel à l'analyse de pod. L'analyse de pod est utilisée en boucle ouverte. Donc en boucle ouverte, on se met le diagramme de pod هي اللي تعطينا stabilité en boucle fermée. معناتها نستنتجو منها la stabilité en boucle fermée. Donc هنايا كي نديرو البوكل ouvert c'est pour la fonction transfert en boucle ouverte T égale à quoi? Égale à GC fois G. Donc GC est le régulateur terne. Donc dans ce cas, le régulateur PD égale GC égale un gain GC0 multiplié par 1 plus S sur oméga Z. Donc هنا راكم تشوفوا باللي سيستم زيرو ما عندهش مقام، عندها غير البسط 1 plus S oméga Z ولا نطيقو نديرو 1 plus tau S avec tau égale 1 sur oméga Z. Oméga Z هي la fréquence de coupure de ce zéro, c'est-à-dire وين la fréquence de coupure de ce zéro. Donc هاد compensateur ou le régulateur قالك امبروفي لا مارج دو فاز. كيفاش امبروفي؟ غادي نرسمو الدياغرام دو بوت تاع الزيرو هذا. On a vu في الفيديو تاع الدياغرام دو بوت pour les zéros. Donc هذا هو الدياغرام دو بوت تاع هذا الزيرو. Donc في لي باز فريكونس انفيريور ا اف زيرو هي اوميغا زيرو لا فريكونس دو كوبور. Donc la fréquence de coupure هي اوميغا زد هنا هي اوميغا زد. معناتها كي تكون اوميغا انفيريور اوميغا زد لو غان ايكال 0. كي تكون اوميغا سوبيريور اوميغا زد لو غان ايكال يزيد بال 20 ديسيبل بار ديكيد. معناتها وما تزيد 10 فوا اوميغا زد يطلع 20 100 يطلع 40 اكسيتيرا. ولا فاز حنا تهمنا لا فاز. دونك لا فاز دياغرام دو بود ولا لا فاز تاع الزيرو هذا. دونك كي تكون اوميغا انفيريور اوميغا زد تكون زيرو. كي تكون اوميغا سوبيريور اوميغا زد 90. كي تكون اوميغا ايغال اوميغا زد نسيبوها 45 دوغري. معناتها يجي بهذه لا فورم. دونك هنايا اون رومارك بلي راه يزيدنا في لافاز، ستادير راه يطلع فيها. دونك يزيد لنا 90 وعند الاوميغا زد يزيدنا 45 دوغري. معناتها البوكل تاعنا هذه اذا كان جي لافاز تاعو في هاد الانترفال باغ اكزومبل، اذا كانت جي لافاز تاعها باغ اكزومبل جي هاكا جي هاكا
والريزلتا هي لا سوم تاعها. معناتها غادي الريزلتا تطلع لنا هذا يولي طالع بريسك هاكا، يطلع منا ويزيد لنا هاد الفالور. معناتها هذا بلس هذا، معناتها راه يطلع لنا في لافاز. كي يطلع لنا في لافاز معناتها راه اميليوري لنا لا مارج دو فاز. دونك مي هنا البروبليم في الكا، البروبليم في لو كا. دونك هنا لو كا إلي ستادير converge هنايا vers l'infini, c'est-à-dire هما يزيدو لي فريكونس quand f tend vers l'infini le gain ثاني tend vers l'infini. le problème هنايا سي لي hautes fréquences. لي hautes fréquences إذا كان عندنا par exemple هنا في لونطري ان سينيال برويتي فيه بروي، معناتها نعرفو بلي بروي هما haute fréquence، غادي هاد الكوريكتور multiplier هذاك البروي à haute fréquence par un gain très grand. donc كي multiplier هذاك البروي صغير par un gain très grand يظل السيستم تاعنا كاع فيه البروي يروح للانستابيليتي. دونك يروح للانستابيليتي. هذا هو l'inconvénient تاع هاد الستركتور avec un seul zéro. دونك باش نليميتو هذا معناتها ان سارتان فريكونس ليق هذا يرجع كونستون، ما نسحقوش يروح للانفيني. دونك هنا شادارو نزيدو تو سامبلومون نزيدو ان بول هنايا. دونك نزيدو بول في المقام تاع ولينا هنايا ان بلس اس سور اوميغا تي. دونك كي نزيدو هنايا المقام غادي نشوفو دياغرام دو بوت تاع المقام هكا كيفاش يكون، معناتها ان بول، دياغرام دو بوت تاع بول. دونك دياغرام دو بوت تاع ان بول هو هذا. دونك هذا هو دياغرام دو بوت تاع بول. دونك هنايا نشوفو دياغرام دو بوت تاع البول. دونك كي يكون عند اوميغا بي، كي تكون اوميغا هنايا اوميغا لا فريكونس اوميغا انفيريور اوميغا بي هي فريكونس دو كوبير تاع البول، دونك يكون 0 ديسيبل. كي يكون سوبيريور يزيد بال 20 ديسيبل بار ديكي، يزيد بالموان 20 ديسيبل بار ديكي. خلاص. دونك هنا شنديرو؟ دونك لازم نعرفو اوميغا بي معناتها هنايا ابارتير دو لا فريكونس اوميغا بي يبدا ينقص لنا 20 ديسيبل بار ديكيت. دونك كي نزيدوها هنا في المقام معناتها هنايا كي نوصلو عند اوميغا بي يبدا ينقص 20 ديسيبل. دونك هنا راه طالع 20 ونقصو 20 يرجع زيرو. معناتها دياغرام دو بوت تاع هادي كاع هادي تولي هنا عند اوميغا بي، اوميغا بي يبدا اوميغا بي هنايا باغ اكزومبل اوميغا بي يبدا كونستانت معناتها ما يبداش يزيد. دونك 20 هادي يطلع هنايا 20 بصح كي يوصل عند اوميغا بي تاع هاد البول يبدا ينقص 20 دونك 20 موان 20 هذيك يرجع هذا يطلع وذاك يهبط 20، هذا يطلع 20 وهذاك يهبط 20، دونك يرجع خط موازي لاكس دي فريكونس. دونك كوم سا يبدا عندنا الكا هنا كونستانت. دونك معناتها لي اوت فريكونس غادي يوتيليزي هاد لو كا pour les hautes fréquences. ونإليمينو هذاك الكرون كان في لي hautes fréquences معناتها. دونك نروحو لافاز ميتو كيفاش تانفلويا بالبول هذا. دونك ابارتير دو اوميغا بي هنايا دونك اوميغا بي هادي. دونك في البول
à partir de اوميغا بي ينقص ب 80 موان 90 معناتها يروح موان 90 يفوت على ال 45 معناتها يكون زيرو في موان 90. دونك هنايا ابارتير دو سو بوان من اوميغا بي يبدا ينقص معناتها يروح بهذه لافور يزيد يعاود ينقص على 90 بهبط معناتها هذه 90 هذه زيرو معناتها 90 ناقص 90 ترجع زيرو هنايا سي 45. دونك هنايا هذه لا فريكونس دونك لا فريكونس قلنا اوميغا بي يبدا ينقص 90. دونك هاد لا فونكسيون ترونسفير هذه شنو دارت لنا طلعت لنا لا فاز هنايا. دونك عند هذه لا فريكونس هنا راهي في الوسط تاعهم. دونك هنايا سي اوميغا زد هنايا سي اوميغا زد هنا سي اوميغا زد هنا اوميغا بي ما بيناتهم تكون لا فاز ماكسيموم تاع لا فاز هنايا في البوان تكون ماكسيموم. دونك هذه يسموها اوميغا زيرو تاع الكومبونساتير توتال معناتها اوميغا زيرو تاع هذا كاع تاع معناتها هنايا تكون لا فاز ماكسيموم. حنا نسحقوها باش نعملو لا ماج دو فاز معناتها نسحقو هاد البوان و لا فاز الي ماكسيموم معناتها باش تساعدنا اكثر في باش تطلع عنا لا ماج دو فاز دو ماكسيموم. دونك اوميغا زيرو هذه ايكال كوا ايكال لا راسي تاع هذه ضرب هذه معناتها باش تعرف هذه اوميغا زيرو لا فريكونس او لا ماج دو فاز الي ماكسيموم هي لا راسي تاع اوميغا بي فوا اوميغا زيرو. دونك غادي نمحي كاع هذه نشوفو هو كيفاش راه ديسيني هذا هو الاخر تاعو هو كيفاش ديسينا. دونك هذا هو كيفاش خرج له اللي رسمناه دروك حنايا. دونك اف او لا مارج دو فاز الي ماكسيموم لا فاز الي ماكسيموم ماشي لا فاز لا فاز تاع هاد الفونكسيون ترونسفير الي ماكسيموم هي لا راسين تاع اف زد اف بي ولا اوميغا زد اوميغا بي باسكو اوميغا ايكال 2 بي اف. دونك حنا نعرفو بلي لا مارج دو فاز تنحسب عند اف زيرو تاع لا لوب تاعنا لو غان تاعنا جي سي فوا جي. دونك لا مارج دو فاز تنحسب عند الاف زيرو لا فريكونس دو كوبور تاع السيستم تاعنا. دونك حنا بور اميليوري لا مارج دو فاز لازم هاد لا فريكونس كوينسيد افيك لا فريكونس دو كوبور تاع السيستم تاعنا باش تزيد في لا فاز في هذيك البوان. دونك لازم لنا اف هذه تاع المارج تاع لا فاز ماكسيموم معناتها وين تكون لا فاز تاعنا ماكسيموم تاع الكوريكتور il faut qu'il coïncide avec f0 تاع نوتر سيستم باسكو لا مارج دو فاز تنحسب عند الاف 0 باش ناميليورو باش هذا الماكسيموم ينزل لا فاز تاع السيستم تاعنا وتطلع عنا لا فاز كوم سا تطلع بهاد الفالور يضل عندنا مارج دو فاز اميليوري. باغ اكزومبل هنا راه اميليوري افيك 45 دوغري داكور. دونك هنايا الى مي لا فونكسيون ترونسفير اللي هدرنا عليها تاع بي دي. دونك هنا زيرو هنا بول هذا زيرو سي لو بي دي والبول هذا بور كومبونسي لو غان في الاوت فريكونس. دونك هنايا اللي هدرنا عليها to obtain the maximum improvement in phase margin we should design our composer so that the frequency f phase max coincide with the loop gain crossover معناتها لا فريكونس دو كوبور تاع السيستم تاعنا f0 معناتها the value of the phase at this frequency can be
shown to be. دونك هذه هي لا فاز عند لا فريكونس اف في ماكس. دونك هي لا راسين تاع طونجونت موان تاع هاد. دونك هنايا تيتا سي لا فاز تاع الكوريكتور تاعنا عند لا فريكونس اف في max. C'est-à-dire implie that to obtain compositor phase lead of theta at frequency Fc, the pole and zero frequency should be chosen as. معناتها إذا بغينا si on veut obtenir une amélioration theta pour la marge de phase, شحال نحوسو améliorer la marge de phase avec une valeur de theta par exemple égale à 45 degrés. نحوسو améliorer la phase 45 degrés. معناتها il faut choisir هادو les fréquences تاع الكوريكتور تاعنا هاد les expressions avec Fc هي la fréquence de coupure تاع notre système. Fz égale Fc la racine تاع 1 moins sinus θ لا 1 plus sinus θ. دونك نعوضو θ هي 45 باش نعرفو لي فريكونس تاع الكوريكتور تاعنا. وكي نعرفو لي فريكونس تاع الكوريكتور تاعنا دونك سي بريسك دونك كي تعرف هادي وتعرف هادي سي بون تبقالنا غير هادي ماشي زيرو جي سي زيرو. دونك هنا جي سي زيرو كيفاش نحسبوها. دونك هنايا si on veut garder la même fréquence de coupure pour notre système FC معناتها FC منحوسوهاش تبدل بارابور للسيستم تاعنا. دونك جي سي زيرو نستخدمو هادو لي فريكونس اف زد اف بي. جي سي زيرو ايكال لا راسين تاع اف زد سور اف بي. داكور. اذا بغينا زعما لا فريكونس دو كوبور تاعنا اميليوريوها معناتها شنو معنى لا فريكونس دو كوبور معناتها هنايا عندك لي فريكونس. إذا بغينا باغ إكزومبل السيستم تاعنا جاي هاكا باغ إكزومبل هي اف سي هادي اف سي. دونك نعرفو بلي لو طون دو ريبونس تاع السيستم تروازيام مود دونك نعرفوه بلي هو تي ار إيكال 1 سور كسي نكتبها هاكا كسي اوميغا سي كسي اوميغا سي. دونك هنايا اوميغا سي هي اوميغا سي ولا اف سي معناتها وما تزيد اوميغا سي وما طون دو ريبونس تزيد ينقص معناتها تاميليوري في لا رابيديتي. معناتها وما تزيد اف سي تكبر هنا معناتها تولي باغ اكزومبل يولي لنا السيستم هاكا تولي هاكا اف سي تكبر وما يزيد لا رابيديتي. معناتها علاه يولي هاكا باسكو راك كي تملتيبلي بار ان كاع جي سي زيرو هادي تملتيبلي بيها غادي يديكالا هذا الدياغرام يطلع كي يطلع اون سي يطلع هاكا معناتها هادي ثاني يديكالا معاها. دونك اف سي تولي هنايا معناتها اف سي تاع السيستم تاع النوفو سيستم تاعنا اف سي تاعو تولي هاكا افيك سو كاع. معناتها كي تملتيبلي بار ان كاع جي سي زيرو غادي اف سي تطلع. وكي نموديفو اف سي هنا دونك هادي الاف سي جديدة هي اللي غادي تحسب بها هنايا اللي يسموها اف سي ديزيري. هنايا اف سي ديزيري راك تحوس عليه. اذا تحوس على اف سي ديزيري باغ اكزومبل عندك السيستم تاعك هنا عندنا السيستم اف سي تاعو هي 1 كيلو اف حوسو نامليوروها باش تولي 5 كيلو. دونك اف سي ديزيري هي 5 كيلو. دونك شنو نديرو نحسبو هنايا اف زد اف سي ديزيري اللي هي 5. دونك هنا نعوضو 5 كيلو نعوضو تيتا ب 45 دوغري.
كي نحسبو هادو دو فالور اف زد اف بي نخرجو بهم جي سي زيرو اللي تخلينا الاف سي تتعامل بيه. داكور. دونك هنا عطينا ان اكزومبل تاع ريغولاسيون. كان عندنا ان سيستيم اوريجينال كاع معناتها سون كوريكسيون بلا ريغولاتور تاعنا بي دي. دونك لا لو غان تاعنا كان هكا، هذا هو. دونك هذا سي لو غان افون كوريكسيون، وهذه سي لا فاز افون كوريكسيون. دونك شوفوا هنايا لا فاز راهي عند الاف سي راهي ناقص 180، معناتها لا ماج دو فاز ايكال زيرو. لا ماج دو فاز ايكال زيرو معناتها السيستم راه انستابل. دونك ابري لانتروداكسيون تاع كوريكتور، دونك لو غان تاعنا ولا هاد لا فورم. دونك عند دونك هنايا نشوفو بلي هذا كاردا ميم فريكونس دو كوبيور ما فارياش فيها. بار كونطخ هنايا الى اميليوري لا فاز. دونك هذا شحال طلع لنا هنايا ليفي تاع الكوريكتور. دونك هنا طلع لنا لا فاز، طلعها لنا بهذه الفالور اللي هي لا مارج دو فاز. هذه الفالور دونك قلنا لا مارج دو فاز هي لا فاز ناقص 180. لا ديفيرونس اونتر هاد لا فالور و لا ديستونس اونتر هاد لا فالور و لا فالور عند لا فريكونس اف سي. دونك هنايا نشوف بلي لا فاز الي اميليوري بار اون مارج دو فاز اللي هو هذا. بار اكزومبل هنايا لا مارج دو فاز تاع 45. داكور. وهذه بالنسبة للكوريكتور بي دي. الفيديو الجاي غادي نشوفو الكوريكتور بي